السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم طلاب الصف الأول الابتدائي بمدارس شروق المعرفة النموذجية، ونبدأ اليوم مع درس جديد من دروس مادة لغتي، وهو درس بعنوان أنشطة وتدريبات درس فيه شفاء. كنا قد انتهينا من دراسة درس فيه شفاء، واستخرجنا ما فيه من ظواهر قرائية، وأخذنا بعض الأنشطة. اليوم بإذن الله نأخذ التدريبات والأنشطة الموجودة بالكتاب. نفتح سويا كتبنا يا أبطال على أنشطة الكتاب. أول سؤال في هذا الدرس هو: ما حالة صالح عندما عاد إلى المنزل؟ هذا السؤال يا أبطال فيه أداة الاستفهام التي نسأل بها عما نريد، هذه ما. في آخر السؤال توجد علامة استفهام، هذه تسمى علامة الاستفهام. عند الإجابة على سؤال إجابة نموذجية نحذف علامة الاستفهام، نقوم بحذف علامة الاستفهام وبحذف أداة الاستفهام، فهذه تسمى جملة السؤال: حالة صالح عندما عاد إلى المنزل، ما حالته؟ كان حزينا. حالة صالح عندما عاد إلى المنزل كان حزينا، وهذه هي الإجابة الكاملة بعدما حذفنا أداة الاستفهام وعلامة الاستفهام. ظهرت أمامنا الإجابة كاملة: حالة صالح عندما عاد إلى المنزل كان حزينا. أحسنتم يا أبطال. ننتقل إلى السؤال الثاني: ماذا طلبت الأم من صالح أن يأخذ معه؟ كما تعلمنا في السؤال الماضي، أول شيء نحذف على أداة الاستفهام. ماذا؟ أداة الاستفهام هذه حذفناها أول شيء، ثم نحذف علامة الاستفهام. تبقى عندنا جملة السؤال: طلبت الأم من صالح أن يأخذ معه ماذا؟ أحسنتم يا أبطال، أنتم متميزين. طلبت الأم من صالح أن يأخذ معه بعض العسل لصديقه محمد. ننتقل إلى السؤال الثالث: لماذا طلبت ذلك؟ لماذا طلبت الأم من صالح ذلك الأمر أن يأخذ معه العسل؟ أول شيء كما تعلمنا منذ قليل نحذف أداة الاستفهام ونحذف علامة الاستفهام، ثم نقول طلبت ذلك لأن العسل فيه شفاء بإذن الله. أحسنتم يا أبطال، لأن العسل فيه الشفاء بإذن الله. أنتم متميزين ما شاء الله عليكم. ماذا تقترح على صالح أن يأخذ مع العسل؟ نفكر سويا. أول شيء كما تعلمنا نأخذ أو نحذف علامة الاستفهام ونحذف أداة الاستفهام، ثم أقول تقترح على صالح ولا أقول أقترح على صالح؟ نعم، أقول أقترح على صالح أن يأخذ مع العسل. هذه إجابات كثيرة، أنا اخترت هذه الإجابة: زهورا. يأخذ مع العسل زهورا لأنها تدخل البهجة على المريض. قد يقول أحدكم يأخذ مع العسل فاكهة، أو يأخذ مع العسل عصيرا، أو يأخذ مع العسل كتابا، أو يأخذ أي شيء. نقترح عليه أن يأخذ زهورا أو وردا لأن الزهور تدخل البهجة على المريض. ننتقل إلى هذه الكلمة: شفاء. هذه مهارة يا أبطال كان من المفترض أن ندرسها معا بالصف. خريطة الكلمة أن يكون عندنا كلمة فنرى نوعها ومعناها ومضادها وندخلها في جملة. شفاء، نوع الكلمة أولا إذا كانت الكلمة فيها تنوين بالضم فهذه اسم. لأنواع الكلمة اسم وفعل وحرف. الاسم يكون فيه علامات
التنوين، الألف واللام وغير ذلك. والفعل هو ما يدل على حدث، يدل على شيء نفعله، يجري، يلعب، يأكل، يشرب، وهكذا. فهذه كلمة احتوت على تنوين بالضم، فنوع الكلمة اسم، نوع الكلمة اسم. طيب، معنى كلمة الشفاء المرادف هو المعنى. معنى كلمة شفاء أي أحسنتم زوال المرض، يعني زوال المرض. الشفاء هو زوال المرض، أما الدواء فهو بمعنى العلاج. الشفاء هو زوال المرض. عكس أو مضاد كلمة الشفاء ضدها المرض. أحسنتم، ضد الشفاء المرض. طيب، ندخل هذه الكلمة في جملة. جملة درسناها في هذا الدرس: العسل فيه شفاء للناس. هذه تسمى خريطة الكلمة أو خريطة المفردة. أن نأتي بكلمة ثم نحدد نوعها، اسم أم فعل أم حرف، ثم نأتي بمعناها اللي هو المرادف، ثم ضدها أو عكسها، الضد والعكس، ثم ندخل هذه الكلمة في جملة. طيب، الآن التدريب في الكتاب: شفاء، يقول: أصل الكلمة بالمعنى الصحيح. كلمة شفاء عرفنا معناها، هي زوال المرض. الآن يقول: ألاحظ الجمل وأقرأها. أقرأ الجملة بصوت واضح. شكرا يا أمي. أقرأ الكلمة التي تحتها خط. شكرا، شكرا. بماذا انتهت كلمة شكرا؟ أحسنتم يا أبطال، بتنوين بالفتح. وأين رسمت علامة تنوين الفتح؟ رسمت على الحرف وليس فوق الألف. ترسم على الحرف وليس فوق الألف، لأن الحرف هو المنون، وهذا ألف التنوين. وألف التنوين كما تعلمنا من قبل يوضع مع جميع الحروف إلا التاء المربوطة والكلمة المنتهية بألف بعده همزة، والكلمة المنتهية بألف فوقه همزة، والكلمة المنتهية بألف مقصورة. لا نضع بعد هذه الكلمات ألف تنوين. هذه بعض الكلمات التي دخل عليها التنوين: حزينا، طعاما، ملوثا، صالحا، تنوين بالفتح، عسلا، منزلا. هذه بعض الكلمات بالتنوين بالفتح. الآن ألاحظ الجمل وأقرأها. ما بك يا بني، هذه تعلمناها في دروس ماضية وقلنا أنها أداة نداء. أحسنتم يا أبطال. وهذه علامة الاستفهام توضع في آخر السؤال. علامة الاستفهام علامة رمزية من علامات الترقيم، توضع في نهاية الجملة الاستفهامية، توضع في نهاية السؤال. لا تحزن يا بني. لا هذه تسمى أداة نهي، تسمى أداة نهي. حينما آمرك بألا تفعل هذا الشيء، هذه ففيه الشفاء بإذن الله، ففيه الشفاء بإذن الله. هذه الكلمة جاءت لنميز بين الحرفين المتشابهين إذا جاء متتاليين في كلمة واحدة. أبحث عن صور الفواكه الناقصة في المجموعة الثانية. نرى أن هذه الصورة احتوت على فواكه، هذه الصورة أيضا احتوت على فواكه، لكن الصورة الأولى قد زادت بعض الفواكه عن الصورة الثانية. عندنا البرتقال، وعندنا أيضا نبحث سويا. أحسنتم يا أبطال، الموز. نضع دائرة حول البرتقال وحول الموز. وعندنا أيضا البطيخ. أحسنتم، أنتم رائعين ومتميزين. البطيخ والموز والبرتقال نحددها هكذا، نضع دوائر حول هذه الفواكه الثلاث لأنها اختفت أو نقصت من الصورة الثانية.
الآن أحول كالمثال، ألاحظ الصور وأكمل بمحاكاة المثال الأول. ماذا يأكل فواز؟ يأكل فواز التفاحة. تأكل نورة التفاحة. عندنا هذا كنا قد تكلمنا عنه من قبل، وهو المذكر والمؤنث. الفعل المذكر والمؤنث، يأكل للولد أو للرجل، تأكل للبنت أو للأنثى. المذكر والمؤنث، المذكر الفعل يبدأ بياء، المؤنث الفعل يبدأ بتاء. هذا نقول في هذا السؤال، نقول فواز الحليب. ماذا يا أبطال؟ يشرب، أحسنتم أنتم رائعين، يشرب فواز الحليب. يشرب فواز الحليب. هذه من؟ نورة الحليب. هذه مؤنث، نقول تشرب نورة الحليب. أحسنتم يا أبطال يا متميزين. الآن من هذه؟ نورة. ماذا تفعل نورة؟ هذا قلم وهذه لوحة. أنتم رائعين، ترسم نورة لوحة. هذا من؟ هذا بطلنا ياسر. ماذا يفعل ياسر؟ يقرأ كتابا. نكتب يقرأ ياسر كتابا، لأنه مذكر. يقرأ ياسر كتابا. هذا فواز. أحسنتم يا أبطال. يركل فواز الكرة. يركل فواز الكرة. ننتقل يا أبطال إلى النسخ، وكما تعلمنا نبدأ النسخ من الأسفل إلى الأعلى، من السطر الأخير إلى السطر الأول، ولا ننزل عن الخط الدليل. اتفقنا من قبل أننا نكتب على هذا الخط الأحمر، هو الخط الدليل الذي نكتب عليه، وتكون كتابتنا كما تعلمنا بالحركات. لا ننسى نكتب الحركات كتابة جيدة وكتابة واضحة، ولا ننسى أن نكتب الحركات. هذا نبدأ النسخ من الأسفل إلى الأعلى. بعد ذلك عندنا جدول الظواهر القرائية. الكلمة ثم ندخل عليها ال ونرى نوعها. هل هي بعد إدخال ال أصبحت لام شمسية أم لام قمرية؟ شفاء، الشفاء، الشفاء. نوع اللام، أحسنتم يا أبطال، لام شمسية. عسل، عسل، ندخل عليها الألف واللام تصير العسل، العسل. نطقنا اللام واللام فوقها سكون، إذن فهي لام قمرية. أحسنتم يا أبطال. طعام، طعام، عند إدخال الألف واللام تصير الطعام، الطعام. نلاحظ أننا نحذف التنوين كما تعلمنا، لأن التنوين وال لا يجتمعان في كلمة واحدة. حينما ندخل ال نحذف التنوين. طعام، الطعام. عسل، العسل. شفاء، الشفاء. كلمة الطعام نوع اللام فيها لام شمسية. أحسنتم يا أبطال. ننتقل إلى التدريب الثاني. أكمل الجملتين الآتيتين بالكلمة المناسبة. تشرح الدرس. من تشرح الدرس؟ النجار أم المعلمة أم الطبيب؟ أحسنتم يا أبطال، إنها المعلمة، لأنها تشرح. هذه كلمة تدل على المؤنث، والمعلمة مؤنث. يعالج المريض. النجار يعالج المريض أم الطبيب؟ أحسنتم، الطبيب. يعالج الطبيب المريض، يعالج الطبيب المريض.
هذه إملاء منسوخ، ننسخ هذه الجملة كما تعلمنا، ننسخ على الخط الدليل ولا ننسى الحركات. خذ إليه بعض العسل ففيه الشفاء بإذن الله. أنسخ هذه الكلمة أو هذه الجملة إملاء منظورا في دفتري. ثم أخيرا أيها الأبطال، إملاء اختباري. الإملاء الاختباري لا أنظر إلى الكلمات، إنما يمليها علي أبي أو أمي. هذه هي جملة الإملاء. أطلب من الآباء والأمهات أن يملوا على الأبطال هذه الجملة دون أن ينظر الأبطال إليها. هذه الجملة: أتمنى لك الشفاء العاجل بإذن الله. إلى هنا أيها الأبطال نصل إلى ختام درسنا اليوم. أتمنى من الله عز وجل أن ينفعكم به وأن يجعله في موازين الحسنات. قبل أن ننتهي نقول أن علينا أبطال أن نكتب حلول هذه الصفحات في كتبنا، ونلتقي إن شاء الله في مرة قادمة. أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.